في هذا الكون العظيم مثلا لا يوجد أحد أرحم على عبده من الله سبحانه وتعالى. هناك رواية في صحيح البخاري الشريف المبارك تحت الرقم 7506، قال حضرة إمام الأنبياء الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام أن هناك شخصا في بني إسرائيل لم يقم بأي عمل صالح مثلا طوال حياته. عندما كان على وشك الموت أوصى أولاده قائلا: لم أقم بأي عمل صالح طوال حياتي، كيف سأواجه الله سبحانه وتعالى ببركته؟ افعلوا هذا. مثلا بعد موتي احرقوني وانثروا نصف رمادي في اليابسة ونصفه في البحر، لأنني أقسم بالله إذا سيطر الله سبحانه وتعالى علي فإنه سيعاقبني بعذاب لم يعطه لأحد في العالم. العذاب الذي سأحصل عليه في الدنيا بسبب ذنوبي سيعطيني الله سبحانه وتعالى إياه، ولم يعطه لأحد حتى الآن، وليس لدي القوة لتحمله. احرقوني وانثروا نصف رمادي في الهواء في اليابسة ونصفه في البحار. الله تعالى سبحانه وتعالى هو القادر والمقتدر، لا يمكن لذرة في الكون أن تتحرك بدون إذنه. أمر الله تعالى سبحانه وتعالى: اجمعوا كل الرياح، اجمعوا رماده. أمر البحر: اجمع رماده. إذا تم نثر الرماد في الماء وإذا تم نثره في الهواء حتى أكبر عالم لا يمكنه جمعه، هذا فقط بأمر ربي الذي يجمعه ويعيده. أحيا الله تعالى سبحانه وتعالى هذا الشخص مرة أخرى. نعم. لماذا فعلت هذا؟ يا أخي، لقد جعلت نفسك تحرق وتبعثر نصفك في الهواء ونصفك في الماء. لماذا فعلت ذلك؟ قل إنني أضحي. لم يقدم أي أعذار واهية. قال: نعم يا الله، لقد خفت منك، أصبح خوفك في قلبي. قال: اذهب، لقد سامحتك. ربي كريم جدا. الله أكبر، الله أكبر، كم هو رحيم وكريم وشفوق. الفرق فقط يا حضرة أننا اخترنا الابتعاد عن ربنا. الإرشاد الإلهي يقول: يا إنسان، من الذي أبعدك عن ربك الكريم؟